السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في مطبخ وتدابير نورة، مرحبا بكل المشتركات. حباباتي في الفيديو تاع نهار اليوم رايحة نخرج على العادة، رايحين تشوفوا معايا طقم الصحون ولا service à table اللي كنتو شفتوه معايا في الفيديو السابق. جاتني بزاف تساؤلات عليه ولهذا قررت نعمل لكم فيديو عليه وتتعرفوا على جميع les pièces اللي فيه، كذلك على السعر وكذلك منين شريته. ان شاء الله يا رب يعجبكم الفيديو تاع نهار اليوم. نتمنى لكم متابعة طيبة للفيديو. وعلى بركة الله، أول حاجة كما راكم تشوفوا معايا هنا كل كرتونة راني كاتبة فيها من الفوق واش فيها الداخل، هكذا باش كنحوس على حاجة رايحة نلقاها بسهولة. أول حاجة رايحة نبدا بها هاد الكيسان تاع حليب وقهوة، يجو فيه 6 كيسان، الحجم تاعهم حجم متوسط. صراحة انا ما نحبش الكاس يكون صغير، ما نحب يكون كبير بزاف، نحب يكون حجم متوسط. كي تجيني ضيف نضيفه بكاس حليب يكون منيح. كذلك يجو معاه 6 تاع les sous-tasses. يجي معاه تاني هاد les deux pièces السكريه و la pièce الثانية لكل واحد كيفاش يستعملها وواش يحط فيها. اما بالنسبة للبقراج ديالو، البقراج بزاف شباب، زايد النص في ال service. هاوليك هنايا كما راكم تشوفوا معايا à café اللي يجي مع هاد ال service. كما راكم تشوفوا الكيسان بزاف شابين. البقراج رايحة تحطيه لضيافك كي يجوك ورايحه تحمري به وجهك. ال service اللي شريتو ما فيهش الكيسان هاد الصغار تاع القهوة كحلة، هادو شريتهم وحدهم، سقاموا لي 200,000، شريتهم من نفس المحل. يجو فيه 6 كيسان مع 6 تاع les sous-tasses. كما راكم تشوفوا معايا les sous-tasses تاعهم بزاف شابين. Le service à café complet، كيسان تاع قهوة كحلة كما راكم تشوفوا فيهم بزاف top، حاجة شابه. وكذلك الكيسان تاع قهوة حليب هاهم ليك قدامكم، شابين، الحجم تاعهم تاني تمنيح. تحطيهم لضيافك وما تحشميش، رايح يحمر لك وجهك قدام ضيافك. كذلك البقراج تاعو يجي بزاف شباب. اما بالنسبة للطباسه يجي فيهم 6 من كل نوع، عندي 6 من هادو الكبار و6 من الحجم المتوسط، ويجي معهم تاني هاد 6 تاع les bols. هاد ال service كنت شريته من الجرف، نحطهم لكم تشوفوهم. هادو ما les plats الكبار كامل وهادو ما المتوسطين. وهادو les bols. بالنسبة للطباسه كل مرة كيفاش نحطهم، ساعة نحطهم على هاد الطريقة و des fois نحطهم على هاد الطريقة و des fois نخليهم simples. نهار شريت هاد ال service كان فيه deux modèles، كان فيه الصحون هادو البيضاء بالذهبي وكان فيه كذلك الصحون البيضاء بالفضي، لكن انا اخترت هاد النوع لانه بزاف شباب. اما بالنسبة لاواني التقديم يجي فيه هاد الطبسيل الكبير على شكل مستطيل، يجي فيه تاني هاد la soupière. La soupière تاعو تجي بزاف شابه، تاني تجي غامقه ترفد. بالنسبة لهذا ال service كنت شريته من الجرف، عندي حوالي 2.5 عام ولا 3. كنت شريته بسعر 1,800,000، مع زدت له هذوك الكيسان les tasses à café هذوك الصغار اللي شريتهم ب200,000. الكل ككل سقام لي حوالي 2 ملايين، وشريته من الجرف. يجي معاه تان هاد الطبسي يجي carré. صراحة انا هاد الطبسي نحط فيه la salade، والطبسي هذاك المستطيل يعني généralement نحط فيه المملحات. يجي فيه تاني زوج طباسه هكذا des grands bols، يجو كبار، تقدري تسربي فيهم اطعام، او انك كيما شفتوا la dernière fois ما حبيتش نجبد كامل ال service، كانت عندي فقط يعني طاولة عادية، جبدت واحد فيهم وسربيت فيه la soupe. كما راكم تشوفوا حباباتي هاد ال service يجي كامل. كي تشري هاد ال service ما راكي حتزيدي تشري حتى حاجة، صح شوية غالي بصح يعني صراحة يجي ما شاء الله وشباب بالبزاف. في الفيديو اللي فات كنت حطيت لكم فقط بعض الاطباق، ما حطيتش كامل le service لانه كانت طاولة عادية. هادو هما كامل les pièces اللي يجو في le service à manger. في النهاية حطيت لكم le service à café complet باش تشوفوه. كيسان تاع قهوة كحلة، كيسان تاع قهوة حليب، les accessoires الاخرين، بقاج تاع الحليب، السكريه. بالنسبة لل plat à manger كما راكم تشوفوا معايا، يجي كامل هاد le service، ما راكي رايحة تزيدي تشري حتى حاجة. كما قلت لكم شريته من الجرف ب1,800,000 بالنسبة لل service، وزدت معاه هادو الكيسان تاع قهوة كحلة شريتهم ب200,000. Donc complet سقام لي ب2 ملايين. نذكركم بلي عندي 2.5 عام مني شريته، parce que زدت تلاقيت بهم ولقيتهم اذا ما خانتنيش الذاكرة لقيتهم حوالي 3 ملايين، le même service لقيته 3 ملايين. في النهاية ان شاء الله الفيديو تاع نهار اليوم يكون عجبكم. صراحة جاوني بزاف تساؤلات على هاد le service، ولهذا قررت انني ندير لكم فيديو. صراحة هاد le service بزاف شباب. ان شاء الله الفيديو تاع نهار اليوم يكون عجبكم. احباباتي ما تنساوش تشجعوني ب like وكذلك بتعليق، بارطاجيو la vidéo مع احبابكم واصدقائكم. اما انتم اللي تزوروا لاول مرة القناة ما تنساوش تشجعوني بالاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. اترككم في امان الله في فيديو اخر ان شاء الله.